سي منينو عاصرتي وعاشرتي المغفور الحسن الثاني، كيفاش كان كيتعامل الخطابات نتاعو، كيفاش كان كيحضر ليها، واش كان شي حد كيكتب الخطابات المغفورة الحسن الثاني؟ أنا حسب المعلومات اللي عندي، وهو أن الحسن الثاني الله يرحمه كان يعني تيأخذ واحد النوع من الابتعاد عن الحركة العادية السياسية ديالو واحد اليومين أو 3 أيام، وتيوجد الخطاب ديالو، تيوجد المحاور، يعني كان يختلي بنفسه. يختلي بنفسه، وتيوجد المحاور الأساسية شنو غادي يقول في الخطاب. ثانيا تقلب على واحد الآية قرآنية اللي تتلخص الهدف ديال الخطاب. مثلا الخطاب اللي غادي يلقيه الحسن الثاني يوم الأربعاء 5 نوفمبر 1975 من مدينة أكادير، المغرب كله كان تينتظروا، العالم كله كان تينتظروا، لأن المسيرة الخضراء كانت موجودة والناس موجودين بمئات الآلاف تيعينوا شنو غادي يقول لهم. واش غيقول لهم تفضلوا زيدوا، ولا غادي يقول لهم وقفوا، ولا غادي يقول لهم رجعوا؟ كان خطاب مهم. انا تنحكي في المذكرات ديالي، كنت واقف انا واحد الصحفي فرنساوي في اكادير، وقلت له ودي بانه في الجمله الاولى غنقول لك واش كاين المسيره غدا ولا ما كايناش. ملي جا الملك ودخل وطلع وجلس في المحل ديالو، قال: شعبي العزيز، يقول الله تبارك وتعالى: وإذا عزمت فتوكل على الله. قلت له معناه صافي انطلقت المسيره، ما كاين لا تراجع ولا يعني استرشد بالايه القرانيه، فهمت انت؟ اختار الايه القرانيه اللي تعطي الاشاره. كل الخطب حتى سيدنا سيدي محمد حتى هو تيدير واحد نهج. ثم كان بعض المرات تيقلب على بيد الشعر باش يبرر به، تيقلب على واحد القوله ديال واحد الراجل، واحد الفيلسوف ولا واحد الحكيم. اذا تيجمع هذا الشيء مجموع وتيجي وتلقي الخطاب ديالو. هو كان رجل تواصل. يعني يمكن لي نقول لك سواء كنتي تتبغي الحسن الثاني او ما تتبغيش، ملي تيدير الندوه الصحفيه ديالو تتجلس تصنت عليه. صح. علاش؟ لانه عنده واحد الطريقه جميله جدا في التواصل. شكون اللي كان تيكتب له الخطاب ديالو؟ الخطاب ديالو الوحيد اللي كان مكتوب واحد في العام، خطب الحسن الثاني مكتوبه، الباقي كله ارتجالي. نعم. لهذا قلت لك كان تيوجدوا. اذا الخطاب اللي تيلقيه مكتوب هو خطاب العرش. انا حضرت ربما في واحد 20 ولا 25 خطاب عرش اللي تتسجل نهار قبل خطاب العرش، وكان الخطاب ديال العرش طويل، فيه اكثر من ساعه، ساعه وربع. علاش؟ لان كان فيه واحد المجموعه ديال الاخبار على المنجزات طيله السنه. تقول مثلا وفي ميدان التعليم تم بناء في ميدان الاقتصاد الفلاحه وكذا، لهذا طويل. اذا هذا كان تيكتبوا الديوان الملكي، وعاده تيشرف عليه حمد رضا كديره احد المستشارين الملك، واللي تيعتمد على واحد الجدادات تيكتبوها الوزراء، تيصيفطوها له، كل واحد تيصيفط المنجزات ديالو، هو تيلخص داك الشيء هذا. اما المقدمه والمؤخره ديال الخطاب كان تيكتبها واحد السيد سميتو الحاج محمد بحنيني. هذا استاذ كان تيقري، معروف، كان تيقري، وكانوا تيعيطوا له في دار المخزن تيعيطوا له الفقي بحنيني. كلمه الفقي كان من العلماء، الثقافه ديال القصر، انك عطيتيه واحد قيمه قويه. وهو كان استاذ اللغه العربيه، كان بارع في اللغه العربيه، كان يعني ماشي نقول لك، كان يعني عنده واحد اللغه عربيه قويه وعميقه وتعود الى فتكتبها هو ما بين الزجال وما بين البلاغه وداك التزويق اللي كاين في اللغه. فتيجي يعني المقدمه اللي فيها 5 دقائق ما عندها علاقه باللب ديال الخطاب، التنوع. فواحد المره تنحكيها في المذكرات ديالي، في واحد التسجيلات الحسن الثاني الله يرحمه بدا تيقرا هذاك الشيء اللي كتبوه في قب حنيني، وقف، قال وقف، لان كان كل 20 دقيقه ولا 25 دقيقه تيوقف، تينوض، تيغسل القهوه، تيكمي كارو، تيجلس عاد تنديروا المونتاج. هادشي ما كناش كنا نقولوه في ذاك الوقت، صح. ولكن دابا من الناحيه التاريخيه لابد خصنا نقولوا. نعم. فاذا فوقف، قال شكون اللي كتب هذا المقدمه؟
الوزراء والمستشارين وكذا، حتى واحد ما قدر يقول علاش، لان بحنيني اول ما كانش حاضر ذاك النهار، ثانيا رجل قوي، الا مشى حتى شي واحد قال شي حاجه خصو مع كيفاش غادي يواجه الفقيه. في الاخير شكون اللي كتبها؟ جا واحد السيد من تما قال له نعم سيدي راه الفقيه بحنيني هو اللي كتبها. جا وقال له الفقيه بحنيني تيكتب هذا الشيء، انا ما عرفتش واش بغا يقول وكيفاش بغيتي نقولها للناس. هذا باش نجاوب على السؤال ديالك، شكون اللي تيكتب الخطاب والالقاء ديال الخطاب. اذا خطاب العرش كان عنده واحد الصبغه خاصه تيتسجل، الخطب الاخرى كانت كلها خطب مباشره ومرتجله.